مين مفكر حاله؟ بسيطة، أنا بورجيك. بسيطة، كيف بيتخلى عني بهالطريقة؟ ما رح خلي أي شي يذكرني فيه. مرحبا، شبك؟ انتي ليش عم تبكي؟ لسه امبارح كان عيد ميلادك. أنا سمعت إنه كابل بعتلك هدية زعجتك، مو صح؟ على فكرة هالشب عن جد ذكي، قدر يستغلك ويخليك تحبيه. هو ما استغلني، ما عرف يقدر مشاعري مو أكتر. فهميني كومال، يعني مشكلتك الوحيدة معه إنه هو ما عرف يقدر مشاعرك؟ خلص اسكتي بقى. هاي شو عم تعملي؟ ليش عم تشوطيها هيك؟ قولي لي انت مجنونة؟ اسمعي يا بنت، إذا بتشوطي سيارتي مرة تانية رح ورجيكي شي ما بيعجبك، فهمتي علي ولا لا؟ شو لسه واقفة عم تعملي؟ يلا انقلعي. آسفة. هي جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.